يا مساء الخير على كل المستمعين في كل مكان، أتمنى أن تكونوا بخير. أهلا بكم في بودكاست جديد من اسمعني وكلام من القلب للقلب. أنا جاية لك من المستقبل النهاردة وجاية بقولك أنت في المكان الصح بالملي، أنت في المكان الصح بالظبط، اللي متفصل على مقاسك، حتى لو كان مضايقك، حتى لو كان بيستفز حاجات جواك، حتى لو كان مش انت شايف ان هو ضغطك لأبعد الحدود. هو بيفيدك بحاجة معينة والمدة معينة. اول لما تفهم ان انت في المكان ده وسط الناس دي بتتعلم حاجة، هيبقى عندك سلام داخلي لتقبل كل الاشياء اللي ممكن تتعرض لها. هتبقى عارف كويس جدا ان كل تصرف اللي حواليك بيتصرفوه ليك او ضدك او ايا كان سببه ايه او العائد منه ايه، هو في الاخر لصالحك. هو في الاخر ضغطك مضايقك مخليك مقصر شوية مخليك متعصب، مش عارف ترتب الامور. ما هو ده الهدف، هو ده الهدف، ان انت تتحط في الضغط وتعرف تتوازن عشان ترجع تاني للتراك بتاعك. ده الهدف. ممكن يكون الهدف انك تشوف انك انت فيك عيوب معينة مش شايفها، اوكي، فاللي حصل ده بيستفز ده جواك عشان تاخد بالك، لا انت عندك الحاجة الفلانية. انت اصلا مفيش حاجة هتستفزك لو هي مش بتلمس مع حاجة جواك. خدها قاعدة في حياتك، مفيش حاجة هتستفزك غير لو كانت بتلمس في حاجات جواك. ممكن لمست في عيب، ممكن لمست في نقطة ضعف، ممكن لمست في جرح قديم انت مش عايز تبص عليه، او حتى ما كنتش تعرف انه موجود لانه اتدفن ومن كتر ما نسيته هو اثره بس الموجود، بس انت مش عارف تحط ايدك عليه. ممكن يكون لمس في تجربة قديمة انت خايف من حاجة معينة لحسن تحصل لو الانسان ده جه وداسلك عليها. فكل حاجة بتحصل حوالينا حرفيا هي انعكاس لحاجات جوانا احنا مش شايفينها، احنا مش لامسينها، هي بتستفزها عشان تبدأ تبص لها وتصلحها. بلاش نتكلم في الحاجات العميقة قوي، لان الحاجات العميقة دي مش كل الناس هتبقى مهتمة قوي بيها، مع انها مهمة جدا، لا انكر اهميتها في كل الاشياء، انك انت تبص في الداخل وتصلح من جوه عشان تقدر تتعامل مع اللي بره. ولكن خليني عملية معاك اكتر او معاكي اكتر في اننا نتكلم في الحاجات المادية او الملموسة، تكنيكال اوكي. لما نيجي نتكلم مثلا في مجال الشغل، انت غلطت غلط معين، جالك كومنت في حاجة معينة، فانتقاد في حاجة معينة، ممكن لو تقف مع نفسك كده وتعقل هذا الانتقاد أو هذا الكومنت بعيدا عن الأشياء اللي ممكن تلمس في حاجات جواك، لا ممكن يكون هو فعلا مع حق. هو الكومنت اللي قاله ده لا محتاج أنا أخد بالي منه، لأن أنا لو مش واخد بالي منه في الأول أو قصرت فيه، ممكن أكون واخد بالي بس قصرت فيه شوية، فده معناه إنه مش كامل. بمعنى أنا واخد بالي منه بس محتاجة أزود شوية الاهتمام بيه، بهذا الانتقاد أو بهذا الإيشو اللي موجود أو المشكلة اللي موجودة، محتاجة إن أنا أركز عليها أكتر. ممكن تكون المشكلة في الاتيتيود، في طريقة تعاملك مع الزملاء مثلا. ممكن تكون المشكلة في تكنيكال، في خاصة بشغلك، محتاج إن أنت تاخد بالك إن أنت لو ما طورتش نفسك في الحاجات دي أنت هتدفن، مش هتعرف إنك أنت تواكب العصر، هتاخد وقت طويل لحد ما تبقى واصل لحاجة. فكل الحاجات دي بتخليك تاخد بالك النواقص اللي عندك، لان احنا كلنا فينا اكيد نواقص وفينا نقاط ضعف محتاجه تتقوى. ممكن تكون نقاط الضعف شخصيه، ممكن تكون نقاط الضعف نفسيه، ممكن تكون نقاط الضعف عمليه في المجال العملي، في المجال الاسري، في المجال الشخصي، ايا كان. فانت في المكان الصح 100%. فكر كده وتأمل في كلامي، وهستناك تقولي تعليقك في الكومنت، عشان الحلقه الجايه هنتكلم اكتر عن مواضيع تخص التطوير وعن مواضيع تساعدنا نوصل لأحسن نسخة من نفسنا. أنا بشارككم الواقع اللي بعيشه، وفي نفس الوقت مستنية اسمعكم زي ما سمعتوني. بشكركم جدا على حسن الاستماع، ما تنسوش لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني الحلقة الجاية يوم الخميس الساعة 8 إن شاء الله. إلى اللقاء.